السلام عليكم. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادي نكملوا على داكشي اللي خدمنا البارح، ياك درنا التيوريم دو غوس، شفنا دي زيكزامبل ووصلنا لهاد سفير كروز. دونك عندك سفير فوا سفير. بالنسبه للبروميير كا حسبنا لو شون الكتروستاتيك لقيناه ايكال زيرو، حيتاش في البروميير كا شنو كان عندي هاد الكرايون. الوغ في البروميير كا غتكون عندك بحال هكا، ها السفير الاولى وها السفير الثانيه. داكوغ، هنايا عندي هاديك لي شارج فوليميك ديالي كاينين هنا. شفنا هادشي البارح، غادي غير نكملوه. دونك في البروميير كا شوازينا البوان ام هنا، و الا كانت البوان ام هنا سيتادير بوتيت ار انفيريور ا ار 1، غندير لا سيرفاس دو غوس فالداخل ما كاين حتى شي شارج. داكوغ، سيتادير بلي لو شون الكتروستاتيك راه نول، حيتاش لي شارج في الانتيريور ما كاين والو. مي حداو ديكار كيحط لك شارج في السونتر، راه يقدر البروف يحط لك شي شارج هنا في السونتر وتمشي نتا زالق ودير زيرو. هنا راه ما كنديرو زيرو، كنديرو ديك لا شارج كي اللي عاطيني في السونتر تاع السفير. صافي، تجمعوا شويه ونبداو. دونك حاولوا تبارطاجيو او ماكسيموم مع صحابكم وطاقيوهم باش يقدر كلشي يستافد. واضح؟ اللي دخل يقول لي ليماج واش باينه مزيان. دونك هذا هو ار بوغ دوزيام كا. دابا غندوزو للتخوازيام كا. يلا شويه ونبداو بين ما تجمعتو ونكملو. اليوم ان شاء الله غنحاولوا اليوم غنسالو الالكتروستاتيك باش غدا نبداو الالكتروسينيتيك. بالنسبه لليماج واش واضحه؟ اللي دخل يقول لي واش ليماج كتبان مزيان. واش ليماج كتبان؟ الا كانت ليماج كتبان مزيان نكملو. يلا، دونك شفنا البروميير كا، دوزيام كا، دابا غندوزو للتخوازيام كا. تروازيام كا،
شنو عندي في التروازيام كا؟ إلا كانت R supérieure à R2. صافي pour troisième cas إلا كانت petit r supérieure à R2. اجيو معايا. دونك الا كانت بوتيتير سوبيريور ا ار 2 انا شنو عندي؟ هذيك لي دو سفير دايرين بحال هكا. هذه هي ار 1 وهذه هي ار 2. سيتادير الا كانت البوان ام هنا فين كاين البوان ام. دونك شنو كندير لا سيرفاس دو غوس. ها لا سيرفاس دو غوس. داكوغ. دونك ملي غنابليكي التيوريم دو غوس شنو عندي؟ دابخي غوس دوبل انتغرال ديال او فوا دي اس ايغال لا سوم ديال كي انتيريور سور ايبسيلون زيرو. عندي اون سفير هادشي راه شفناه البارح. سيتادير او ار غتساوي لا سوم ديال كي انتيريور سور 4 بي ار كاري فوا ايبسيلون زيرو. بوغ لا سوم ديال كو انتيريور هاد البوان ام شنو كتشوف لداخل؟ كتشوف هاد لا ديستريبيسيون دي شارج فوليميك ياك اللي ما بين هاد لي دو سفير. سيتادير باللي دلتا ou bien la somme ديال كو انتيريور ايغال كيو في اللي غتساوي غو تريبل انتغرال ديال دي في اللي غتساوي غو الانتغرال. دابا لا شارج فين كاينه هذيك لا ديستريبيسيون؟ منين كتفاري؟ راه كتفاري من ار 1 ار 2. داكوغ. دابا لا شارج هادي بالنسبه للبوان ام راه كتفاري من ار 1 حتى ل ار 2. سيتادير تولي عندك الانتغرال من ار 1 ل ار 2 ديال ار او كاري دي ار الانتغرال من 0 ل بي ديال سينوس تيتا دي تيتا في الانتغرال من 0 ل 2 بي ديال دي دو في. سيتادير كيو في غادي نتحسبوها غتلقاوها ايغال نورمالمون سي 4 sur 3 pi rho facteur R2 à la puissance 3 moins R1. بالنسبة لهاد لي كالكول راه حنا درناه البارح دونك سي با لا بين نعاودو. سيتادير شنو هو او؟ دونك او pour la troisième cas E de R égale c'est 4 pi sur 3 rho sur 3 fois rho facteur R2 à la puissance 3 moins R1 à la puissance 3 sur 4 pi epsilon 0 fois R au carré. واضح؟ دونك غتمشي لك 4 بي مع 4 بي. دونك شنو تبقى لك؟ غادا تبقى لينا غو سور فاكتور R2 à la puissance 3 moins R1 à la puissance 3 sur 3 epsilon 0 R au carré. Voilà. ها لو شون électrostatique. إلا كانت عندي البوان M supérieur à R2. C'est clair. يلا باش نطراسيو لا فيغور بوغ لا ديرنيير كيسيون. قالك تراسي لا فيغور. قبل ما نطراسي لا فيغور خاصني نحط ليكسبرسيون ديال او ار اون تو بوين دو ليسباس. يلا الاخوان دونك او ار شحال لقيناه؟ égal 0 si petit r inférieur ou égal à R1. D'accord. هادي الاولى لقينا لو شون égal 0 في
الثانية لقيناها هي غو facteur r à la puissance 3 moins r1 à la puissance 3 sur 3 epsilon 0 r au carré. هذه ici r كتفاري entre r1 et r2. داكوغ. وشنو عاوتاني لقيناها هي غو facteur r2 à la puissance 3 moins r1 à la puissance 3 sur 3 epsilon 0 r au carré. C'est r supérieur à r2. Donc d'abord, je vais tracer E en fonction de R. On trace E en fonction de R. Donc ici c'est 0. Donc غادي نحاول نقسموه ل 4 régions. 1 2 3 et 4. Donc هنايا إلا كانت R1 inférieur à ou bien R inférieur à R1 هاد البوان هادي R كتفاري entre R1 et R2. هاد البوان R supérieur à R2. Donc هنا بعدوها شوية R supérieur à R2. D'accord. En fait le point R égale à R2. يلا la région الأولى R inférieur à R1. كيفاش كان البوتنسيال باردون كيفاش كان لو شون بوتنسيال لا غندوزو ليه لو شون كان نول فهاد لا ريجيون هادي هاو. دونك هنا نحاول نديرو لكم بشي لون باش يبان كان نول فهاد لا بارتي هاي. هانتوما سي ار انفيريور ا ار 1 راه لو شون الكتروستاتيك ايكال زيرو. داكوغ. اجيو معايا دابا سي ار كتفاري ما بين ار 1 و ار 2. دونك فهاد لا ريجيون هادي كيفاش غادي يكون لو شون الكتروستاتيك. يلا كيفاش غيكون فهاد لا ريجيون هنا نول. يلا كملوا الاخوان كي غيكون لينييك بارابوليك ما كيبان والو. واش كيبان لكم هاد اللون هذا كيبان ولا لا اللي طراسيت به؟ واش كيبان لكم يا شباب ولا ما كيبانش؟ دونك راه كنحاول هادشي غنطراسيوه
ER, un tracé en fonction de R. شكون اللي قال بارابوليك؟ انس، ماشي بارابوليك اخويا، ماشي بارابوليك. شوف ليكسبريسيون، انت حسب لا ليميت ديال هادي. راه عندك هنا ار على بويسونس 3 سير ار او كاري، ولا دير لها ديفلوب. داكوغ، دونك راه فاش غتبقى عندك ار على بويسونس 3 سير ار او كاري، راه غتبقى عندك واحد لا كونستانت مضروبه في ار. انا نكتبها لكم في ورقه بوحدها. بوغ لا ريجيون 2 راه كتغلطوا فيها بزاف هادي الدراري. شنو عندي بوغ لا ريجيون 2؟ شنو عندي او ار؟ تبعوا معايا الله يرحم الوالدين باش ما تغلطوش فيها نهار ليكزام. عندنا غو فاكتور ار على بويسونس 3 موان ار 1 على بويسونس 3 sur 3 epsilon 0 fois r au carré. غو راه كونستانت، 3 epsilon 0 راها كونستانت و r 1 حتى هي كونستانت. صافي، دونك حنا بحال شنو غادي نحسبو؟ غادي نحسبو لا ليميت. داكوغ، دونك هنا راه غتسامبليفي لك واحد ار 3 مع ار كاري، غتبقى عندك غير ار، يعني غتبقى عندك واحد لا كونستانت مضروبه في ار. سيتادير كو باش نطلع من هاد الريجيون هادي راه غنطلع دون مانيير لينيك ماشي بارابوليك. مازال كل ما كانش عندك هنا هاد الار بويسونس 3 وعندك لتحت ار كاري، وي غتطلع دون مانيير بارابوليك، مي دابا راه غتطلع دون مانيير لينيك. واش الاخوان فهمتوا هادي ولا ما فهمتوهاش؟ راه بزاف منكم كيدير هنا بارابول، ولكن هاد لا فونكسيون هادي فاش غادي تحسبها راه ما غتلقاش دام بارابول دون دروات. سي كلير؟ واش هادشي اللي قلت واضح؟ راه ما نبغيكمش تغلطوا بحال هاد الاخطاء الدراري وضيعوا لكم النقاط في والو. واضح؟ سي كلير؟ دونك هاد لا هاد لا دغوات هادي تالي غطلع. شوف معايا هنا، هادي راه غتبقى اون دغوات تالاش حتى تولي هاد بوتيت ار ايكالا ار 2. سيتادير راه غتجيك حتى لهنا. دونك راه غطلع حتى لهنايا، هاديك الدغوات ديالك غتجي حتى لهنا. كيكون بارابوليك الا كانت عندك هذيك لا فونكسيون مكتوبه على ا فوا ار او كاري او بيان ا سور ار او كاري، كيكون ان بارابول شا الجنب بالعربيه. اجيو معايا دابا، سي ار سوبيريور ا ار 2، يعني هنا حنا خدامين دابا في هاد لا ريجيون هادي، الا كانت ار سوبيريور ا ار 2 خدامين في هاد لا ريجيون. دونك غنجي ليكسبرسيون اللي عندي وشوف معايا شحال ما كبرات ار هادي، شحال ما كبرات، شحال ما كبرات ار، هاد التيرم هذا راه كيمشي ليا لزيرو. داكوغ،
مي دابا راه عندك واحد لا كونستونت. الا جينا الار الثانيه، نجيو دابا لهادي، نجيو دابا ليكسبرسيون ديال هادي او ار. شنو كتساوي؟ راه هي غو فاكتور R2 à la puissance 3 moins R1 à la puissance 3 sur 3 epsilon 0 fois R carré avec B égale rho facteur R2 à la puissance 3 moins R1 à la puissance 3 sur 3 epsilon. Là, c'est une constante égale à la constante. C'est-à-dire اش غتولي عندك ER غتولي هي B sur R au carré. يعني الا بغيت نطراسي هاد لا فونكسيون هادي راه غتكون دايره بحال هكا. داكوغ؟ سيتادير هنا اش غيكون عندنا؟ نتمنى تكونوا فهمتوا ليا هاد الطراساج ديال لا كورب. صافي دونك هادي ديال من هادي سي او ان دو ار، وهادي او دو دو ار، وهادي او 3 دو ار. سي كلير؟ يلا باش ندوزو البوتونسييل الكترو ستاتيك. مفهوم؟ يلا اللي ما فهمش شي حاجه خليها ليا في كومونتير باش ندوزو دابا البوتونسييل الكتروستاتيك. يلا نكملو. دونك غنديرو لو بوتونسييل الكتروستاتيك. او 2 دو ار، ها او 2 دو ار ياك شنو كتساوي؟ هي غو مضروبه في ار على بويسونس 3 موان ار 1 على بويسونس 3 سور 3 ايبسيلون في ار او كاري ياك. نعطيها لكم باكس باش تفهموا هادي. دابا الا كانت عندك واحد لا فونكسيون ولا بلا ما نعطيك اون فونكسيون هادي شنو عندنا؟ راه شرحتها انت وقيلا يلاه دخلتي.
عندنا E هي rho facteur R à la puissance 3 moins R1 à la puissance 3 sur 3 epsilon 0 R au carré. إلا حسبنا لا ليميت ديال هاد ER داكوغ دونك هادي وفوازيناج مثلا دو بلوس لانفيني شنو غادا تعطيك؟ راه غتعطيك هي R à la puissance 3 sur R au carré ياك حيتاش راه هادو نيغليجابل دوفون هادي وفوازيناج دو بلوس لانفيني سيتادير راه هي R R à la puissance 3 sur R au carré راه هي R و R راه اون دغوات داكوغ راه ملي غنشد مثلا غنطراسيها باش نزيد نشرحها لك اكثر دابا فاش غنطراسي او دو ار ياك انا بغيت نطراسي هاد لا فونكسيون هادي او دو ار اون فونكسيون دو ار وبقى كل مره تعطي واحد الفالور لهاد ار ان مثلا داكوغ بقاش بدل في لي فالور هادو راهم سون دي كونستانت هادو داكوغ هادو راهم سون دي كونستانت مثلا دير بوغ ار ايكال 1 ياك وشوف عاوتاني بوغ ار ايكال 2 وحسب لي هاد او دو ار وشوف عاوتاني بوغ ار ايكال 3 وحسب هاد او دو ار في الاخر شنو غادي تلقى؟ غتلقى واحد لي بوين دايرين بحال هكا داكوغ شاك فوا هنا منين كتعوض مثلا هادي ار 1 هادي ار 2 هادي ار 3 فيما كتعوض ب ار 1 دونك هادي هي ار 1 ياك هادي راه هي ار 1 كتلقى هنا واحد او دو ار كتجي عاوتاني هنا كتلقى واحد او دو ار هنا كتلقى واحد او دو ار هنا كتلقى واحد او دو ار جربها هنا كتلقى واحد او دو ار دونك فاش غنطراسي هادي راه كنلقى ان دغوات واش فهمتوها ولا لا؟ وما تبقاوش تغلطوا في هادي سي كلير مي الا جيت درت اللعيبه على هادي الا جيت خدمت في الاخرى هادي ديال التروازيام كا فاش غتكون عندي هنا ار وهنا او دو ار فاش غادي نبقى نعوض بهاد ار ياك هادي راه غتكون في الاول عندها واحد لا فالور ماكسيمال راه غتكون البوان الاولى غنلقاها هنا ملي غنعوض ب ار 1 وشحال ما كبرت ار 1 ou bien شحال ما ار سي ار اوغمونت او ار ديميني داكوغ حيتاش ار كاينه في الدينوميناتور غادي نلقى لي بوين دايرين بحال هكا غتلقى واحد البوين دايره بحال هكا داكوغ منين غنجي نطراسي غنلقى عباره على واحد البارابول صافي بغيتي دير لا ليتود ديال هاد الفونكسيون يحسب لي ليميت ودير لا ديريفي وغيجيب لا تيسير كيفاش راك كديرو في الباك حيت راه هادي راه فونكسيون في الباك كنتي كتقرا اف دو اكس دابا وليتي كتقرا او دو ار راه هاد لو شون الكتروستاتيك راه عباره على واحد لا فونكسيون ديبون دو ار في المات كيقراوكم اف دو اكس يكون اكس هو لانكوني دابا ار هي اللي انكوني يلا بوتونسيال الكتروستاتيك دابا غندوزو potentiel électrique ou bien potentiel électrostatique.
بالنسبه للبوتونسيال الكتروستاتيك هو واحد الكروندور فيزيك ياك، كنجبدو بجوج ديال لي ميثود داكوغ، كنديتيرمينيه بدو ميثود واضح. هاد لو بوتونسيال الكتروستاتيك يا اما كنجبدو بميثود ديريكت اللي هي هادي، دونك كتقول لك باللي في فواحد البوان ام le potentiel électrostatique c'est un scalaire ماشي فيكتور égal Q sur 4pi epsilon 0 R هادي pour une charge ponctuelle pour une charge ponctuelle. بالنسبة لشارج بونكتويال ديستريبيسيون دو شارج رجعوا اللايف راني شرحتهم صافي. او بيان او كندير دي دو في ايغال لاندا دي ال سور 4 بي epsilon 0 R هادي pour une distribution des charges لينيك. إلا كانت عندي واحد لا ديستريبيسيون دي شارج لينيك ou bien D de V. دونك إلا كانت عندك واحد لا ديستريبيسيون دو شارج D de V égale sigma ds sur 4pi epsilon 0 R pour une distribution de charge surfacique. Troisièmement, T de V égale rho dv sur 4pi epsilon 0 R pour une distribution des charges volumiques. D'accord? À la méthode الأولى باش كنكالكولي لو بوتونسيال إلكتريك. كاينة لا ميثود الثانية اللي هي هادي d'après le champ. Donc on calcule d'après le champ, d'après la relation E égale à moins grade de V. Donc E يا غنحسبو بهاد لا ميثود ولا هاد لا ميثود صافي. كتعرفوا الكراد شحال كيساوي في لي كوردوني كارتيزيان وفي لي كوردوني سيلندريك وفي لي كوردوني سفيريك. دابا غنشدو هادوك لي زيكزامبل اللي ديجا خدمت معاكم، جبدوهم دابا حطوهم حداكم باش نحسبوا البوتونسيال فيهم. قلت لكم البارح قلت لكم راه غادي نرجعوا نحسبوا البوتونسيال في هذوك لي كا كاملين اللي خدمنا، حسبنا فيهم لو شون، دابا غنحسبوا فيهم لو بوتونسيال.
صافي. يلا حطهم. يلا الاخوان، لي زيكزامبل اللي خدمنا البارح غادي نحسبوا فيهم دابا البوتونسيال الكتريك. بوتونسيال ليكزامبل الاول والله ما بقيتش عاقل، فكروني باش نحسبوه دابا. نتريتيو هادي، اجيو معايا هادي نتريتيها معاكم. يلا بالنسبه لهاد لا فورمول او ايكالا موان غراد دو في. يلا نديروها نشرحوها بشويه. بالنسبه ل او ايكالا موان غراد دو في غادي نشوفو لي كوردوني كارتيزيان ولي كوردوني سيلندريك ولي كوردوني سفيريك. داكوغ، نبداو بلي كوردوني. دون لي كوردوني كارتيزيان شنو كيكون عندي؟ نورمالمون كتكون او كتكون كتساوي او اكس او y او زد. سيتادير بلي او اكس راه غتساوي لك موان لا ديريفي بارسيال ديال في بارابور ا اكس. سيتادير الا بغيت نجبد في اش غتساوي لك؟ راه هي فوالا سي موان لانتيغرال ديال او اكس دي دو اكس بور او دو y سي موان لا ديريفي بارسيال sur y. C'est-à-dire, إلا بغيت نجبد لو بوتونسيال في شنو غيساوي لك؟ سي موان لانتيغرال ديال او y ديت y. La même chose pour EZ. C'est moins d de V sur dz, c'est-à-dire que V égale moins l'intégrale d'LE. C'est une intégration d'une primitive. يعني فاش كنحسب الانتيغرال كنزيد واحد لا كونستانت في الاخر، وهذيك لا كونستانت كنديتيرمينيوها. راك دابا خدام في الالكتروستاتيك ماشي في المات، كنديتيرمينيو لا كونستانت. دونك او زد تي دو زد. اجيو معايا دابا لي كوردوني سيلندريك. دون لي كوردوني سيلندريك الحمر كيبان لكم الاخوان؟ الستيلو حمر واش كيبان باش نعرف واش نكمل نكتب بيه ولا لا؟ وي اللايف غيبقى مسجل.
كيبان ولا ما كيبانش؟ مهم اجيو معايا بوغ لي كوردوني سيلندريك. بالنسبه لي كوردوني سيلندريك الشباب شنو كتكون كتساوي نورمالمون؟ كتكون يا غتكون او دو ار داكوغ ou bien E de θ ou bien E de Z. E de R, c'est moins la dérivée de V sur D de R. C'est-à-dire que V va تساوي moins l'intégrale ديال E de R fois D de R. E θ هي 1 sur R D de V sur dθ. C'est-à-dire باللي V غيساوي لك moins l'intégrale ديال اش؟ ديال R fois E θ dθ. ou E de Z c'est dV ou bien moins et ici moins dZ. يعني أن V راه هي moins l'intégrale ديال E de Z fois D de Z. اشنو قلت لكم البارح؟ غالبا كيكون عندي ان شون غاديال سيتادير E كتكون اون ديبون كو دو R. اشنو نجي غادير في سي موان انتغرال ديال او دو ار دي ار. وهاد او دو ار كنكون ديجا ديتيرمينيتها، كنكون ديجا حسبتها، يا كنكون حسبتها بتيوريم دو غوس يا كنكون حسبتها كالكول ديريكت. ندوزو دابا لي كوردوني سفيريك دون لي كوردوني سفيريك. بالنسبه لي كوردوني سفيريك كيعطيوكم لا فورمول ديال الكغاد، بما فيها باس تكون حافظها. هادو راه ما كيتعطاوش الكارتيزيان والسيلندريك، ما كيتعطاش الفورمول ديال الكغاد والغوطاسيونيل والديفيرجونس. صافي الاخوان. سفيريك كاين اللي كيحطو كاين اللي ما كيحطوش، كاين اللي كيعطيه لك في لي دوني وكاين اللي ما كيعطيش. غير هي من الاحسن تكونوا عارفينهم، تكونوا عارفين الكراد في كاع لي كوردون. وبالنسبه لكنا في لي كوردوني بولار راه غنحيدو الزيت، حيتاش لي كوردوني بولار راهم كابارتيكولي تاع لي كوردوني سيلندريك. ياك كيبان لكم بعدا ليسونسيال هو تكون الصوره واضحه باش تكونوا شفتوا هادشي مزيان. داكوغ يلا دون les coordonnées sphériques. Dans les coordonnées sphériques. دونك شكون عندنا E إيغال الكوردوني سفيريك راكم عارفينهم هما R تيتا او في. دونك بالنسبة ل ER سي موان دي دو في سور دي ار. بالنسبة ل E تيتا سي موان 1 sur R D de V sur D θ. بالنسبة ل E في c'est moins 1 sur R sinus θ D de V sur D phi. alors راكم عرفتوا الطريقة، c'est moins l'intégrale ER T de R
من هنا سي موان l'intégrale ديال R E θ T θ et ici V, donc V égale, c'est ça, V égale, c'est moins l'intégrale R sinus θ E phi دي دو phi. نتمنى يكون هادشي واضح. سي كلير، فهمتوا ليا البوتونسيال كيفاش كنديتيرمينيو هادي دابخي هاد لا غولاسيون هادي. قوت الوراق والله ما عرفتش فين لحتو. لا لا دابخي هاد لا غولاسيون او ايكالا موان غراد في ما كاين حتى شي كيسيون. ندوزو لي زابليكاسيون. application سيروا معايا ليكزومبل اللي درنا البارح ديال الصفار. داكوغ ليكزومبل اللي درنا ديال الصفار واش باقي عاقلين عليه ولا لا؟ اون سفير شارجي فوليوميكمون يعني من الفوليوم عندها واحد لا ديستريبيسيون دي شارج فوليوميك كنا حسبنا ليها لو شون ياك اللي كنتو باقيين عاقلين البارح كنا حسبنا او شحال كنا لقيناها او دو ار شحال كنا لقيناها الشباب؟ الاولى يمكن 0 ار سور 3 إبسيلون 0 ياك تأكدوا من هادي سي ار انفيريور او ايكال ار و الدوزيام اكسبريسيون كنا لقيناه جو بونس سي لا بقيت عاقل. المهم تأكدوا الله يرضي عليكم 0 فوا ار à la puissance 3 sur 3 epsilon 0 r au carré ياك هادي سي ار supérieur à r. تأكدوا لي من هذا الشباب. قولوا لي هاد ليكسبرسيون واش هو هذاك بلا ما نعاودو نحسبو. شوفوا هذاك الشيء اللي كتبتو البارح La question c'est calculer le potentiel. Oui هي هذيك يلا calcul de V. شوف راه عندي ليكسبرسيون ديال او ار راه اوتوماتيكمون غادي نخدم ب او ايكال موان غراد في صافي بلا ما نمشي في لا فيغور ونبدا نعاود ثاني ناخذ واحد الفوليوم ولا داكوغ. نخدم بهاد لا ميثود ساهله كالكول دو في يلا. دونك في راه غيكون في 1 و في 2 عندي جوج ديال لي بوتونسييل. بوتونسييل اللي كيكريه ليا لو شون او 1 و بوتونسييل جاي من لو شون او 2 داكوغ. يلا اش كنعرفو اون او ايكال موان غراد في
شنو لاحظنا؟ راه il dépend que de R. صافي راه شرحت هادشي قبيله، وحنا خدامين في لي كوردوني بحال يا سفيريك يا سيلندريك يقضيو الغرض. دونك ايغال موان دي دو في sur d en R, c'est-à-dire V c'est moins l'intégrale de E de R d de R. يلا نحسبو ان. دونك في ان نبداو ب في ان هي الاولى. في ان شحال غتساوي؟ سي موان لانتيغرال ديال غو ار sur 3 epsilon 0 fois d de r. هادي شنو غتساوي؟ دونك بريميتيف ديال ار سي ار كاري سور 2 ياك الشباب؟ دونك اش عطينا؟ ايكالا موان غو ار او كاري sur 6 epsilon 0 بلوس واحد لا كونستانت 1 غنسميها سي 1. دونك هاد لا كونستانت راه كنديتيرمينيوها. صافي ندوزو دابا للثاني. pour V2 égale moins l'intégrale rho R à la puissance 3 sur 3 epsilon 0 R au carré fois D de R اللي غتساوي لينا دونك شحال البريميتيف ديال 1 sur R au carré. Le primitif de 1 sur R au carré c'est moins 1 sur R ياك؟ دونك c'est moins 1 sur R مع هاد الموا غتولي بلوس، يعني غادي نلقاو égal rho R à la puissance 3 sur 3 epsilon 0 R plus واحد لا كونستانت دانتيغراسيون. راه كنكالكولي بريميتيف، عندك دير الكالكول وتنسى لا كونستانت زيرو. درتي الكالكول نسيتي لا كونستانت دانتيغراسيون زيرو. واضح؟ دونك هادي في 1 في 2 الا خليتي ليه عاودتي ليه ليكسبرسيون بحال هكا زيرو. خاصك ديتيرميني لا كونستانت 1 و ديتيرميني لا كونستانت 2. سي كلير؟ يلا نديتيرمينيو سي 1 و سي 2. راقص عليهم عادي، الناس محتاجين اللي نشرح لهم بزاف. يلا دونك trouver C1 et C2. كيفاش غادي نكالكوليو C1 و C2؟ داكوغ غادي نديرو ليهم لي كالكول d'après les conditions aux limites. C'est bon. Donc غنديرو لي كالكول d'après les conditions aux limites. واحد نوتي بيان مهمة بزاف، ها هي قيدوها عندكم. Le champ E de R tend vers 0 si R tend vers l'infini et le potentiel d'accord حتى هو V
de R égale 0, c'est R tend vers l'infini. خاصك تعرف أن le potentiel est toujours continu. C'est-à-dire, le potentiel à gauche égale le potentiel à droite. D'accord? Il y a V plus petit r égale à grand R égale à V moins petit r égale à grand R. بالنسبة لهذه ما تشوفوهاش من l'expression. راه ديكا في l'expression راه ما غتطبقش ما غتكونش هذه valable. داكوغ؟ هي من الأحسن تكتبوها. كنحاول نقلب غير على شي مو تكتبوه. دابا الا كانت عندي باش نشرحها لكم تفهم. دابا تخيلوا معايا انا مثلا كنشرح لكم هاد اللايف من كازا ياك. هاد الستيلو هذا اللي كنشرح به ولا انا لو كور ديالي فيه لي شارج الكتريك ياك. كاينين الناس دابا كيتفرجوا في هاد اللايف اللي ماشي ما ساكنينش في كازا، مثلا ساكنين في الرباط ولا في مراكش. انا لو كور ديالي راه فيه واحد لي شارج. هادوك لي شارج اللي في لو كور ديالي كيكريي واحد لو شون ياك. هذاك لو شون اللي كيكرييه مثلا لو كور ديالي ولا هاد الستيلو اللي فيه لي شارج شحال غيساوي بالنسبه للناس اللي كاينين في مراكش؟ وصلاتكم ليدي ولا ما وصلاتكمش؟ ولا كانت عندك شارج الكتريك في كازا راه لو شون ديالها في مراكش كيساوي زيرو. الا كانت عندك عاوتاني شارج الكتريك في كازا راه البوتونسيال ديال ديك لا شارج في مراكش راه يقال زيرو. سي كلير. نتمنى يكون الميساج وصل. يلا اجيو دابا نرجعو للكور ديالنا. شحال لقينا ليكسبرسيون ديال في فوالا هاو نديتيرمينيو لا كونستانت سي ان هي الاولى. يلا اجيو دونك باش نديتيرمينيوها اجيو نحسبو لا ليميت. شحال هي لا ليميت لوسك ار طون فير بلوس لانفيني ديال اش ديال موان رو غنبداو بالثانيه. انا نقول لكم علاش ار ou bien plus rho r à la puissance 3 sur 3 epsilon r. D'accord? Plus la constante C2. هادشي شحال غيساوي؟ سي زيرو. ار غادا لانفيني دونك عدد على لانفيني راه هي زيرو. c'est-à-dire C2 égale 0. انا ديتيرمينيت الدوزيام constante d'intégration. D'accord? شنو قلت لكم؟ Le potentiel est continu. Donc d'après la relation de continuité هادي d'après هاد la relation شنو عندنا؟ d'après la continuité de potentiel on a V plus petit r égale à grand R égale V moins petit r égale à grand R. La relation de continuité. Ça fait
Donc V plus c'est rho fois R à la puissance 3 ou bien rho R au carré بحال sur 3 دونك سي انايا شحال سي ار لا بويسونس 3 هنايا ماشي ار كاري. انا يلاه شفت ليكسبرسيون هيدو هادي دونك سنا سي ار لا بويسونس 3 sur 3 epsilon fois grand R égale V moins شناهي دونك بلوس لا كونستانت سي 2 ما درتهاش حيت كتساوي زيرو صافي. مي ديروها الا ما كانتش كتساوي زيرو ديروها. انايا ما درتهاش حيت كتساوي زيرو لا كونستانت. هاد لا كونستانت كتساوي زيرو ما حطيتهاش انا هنايا سي كلير. دونك هادشي غيساوي لك موان rho fois R au carré sur 6 epsilon 0 plus C1. D'accord. Donc je بدو من هنا C1 C1 لوحو هادي هنايا وتمشي واحد الار مع واحد الار. دونك فاش غادي نحسبوها غتولي عندك غو ار كاري سور 3 epsilon plus غو ار كاري sur 6 epsilon. دونك غتلقاوها هي غو ار كاري sur 2 epsilon. C'est rho R carré sur 2 epsilon 0. المهم تأكدوا من هادي. ها هي سي 2. c'est-à-dire شنو غيولي عندي VR le potentiel donc V égale normalement l'expression l'oul c'est rho R à la puissance 3 sur 3 epsilon 0 R. D'accord. Donc l'oul sur rho ou rho R à la puissance 3 sur 3 epsilon 0 R. هادي سي دونك الثانية بدي نجيب الثانية ماشي مشكل. سي ار inférieur à R. D'accord. الثانية هادي الثانية سي ار ياك هي هادي. دونك تشوفوها وعندك ايغال نورمالمون غيكون كيساوي موان غو ار كاري سور 3 epsilon بلوس غو ار كاري. فوالا. دونك انا شحال كنا لقينا لو شون. دونك غيعطيك هو غو ار à la puissance 3 sur 3 epsilon r carré plus rho r carré sur 2 epsilon plus rho r carré sur 2 epsilon 0. Donc هادي c'est R supérieur à R وهادي c'est R inférieur à R. نتمنى يكون هادشي واضح. منين جاتنا هاديك سيس هادي ها منين جاتك؟ لا فاش حسبتي في 1 انت ما كنتيش معايا فاش كنا كنحسبوا في البوتونسييل. راه البريميتيف ديال ار هي ار كاري سور 2 دونك 2 فوا 3 راه هي 6
دونك نتمنى يكون هادشي واضح. هذا هو البوتونسيال. طراسيو. دونك حاولوا تراسيو ليا البوتونسيال. غدا ان شاء الله غادي نديرو ليليكترو سينيتيك. دونك طراسيوات يلا طراسيو صيفطوا ليا نشوف. تراسي في دو ار. يلا شو كي غيجيكم هذاك العجب. تراسيو ليا في دو ار اون فونكسيون دو ار. نتمنى تكونوا استفدتوا في هذا اللايف. فوالا شفنا كيفاش كنحسبوا لو شون بميثود ديريكت وبتيوريم دو غوس. شفنا كيفاش كنحسبوا البوتونسيال. دونك غدا ان شاء الله غادي نخدموا الكوندونساتور الكوندكتور وغادي نبداو الالكتروسينيتيك. بون كوراج والله يوفق.